السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن الإسهال المائي، وخاصة اللي بيسببه في معظم الحالات فيروس روتا. وده عادة بيحصل للأطفال أقل من 5 سنين، وبالذات الأطفال اللي هم أقل من سنتين. فيروس روتا ده عبارة عن فيروس نسميه العجلي. وهذا الفيروس عبارة عن دبل ستراند ار ان ايه. هذا الفيروس متغطي بثلاث طبقات من البروتينز، وهذا الفيروس بيهاجم الامعاء وبيؤدي الى اسهال مائي متكرر وقيء متكرر وارتفاع خفيف في درجة الحرارة، وبيؤدي الى ان الطفل يحصل له نوع من انواع وجع في البطن. الطفل يحس ان هو متوعك، مش قادر يمارس الانشطة بتاعته، مش قادر يلعب، النشاط بتاعه محدود. وفي نفس الوقت ممكن يؤدي الى مضاعفات وممكن يؤدي الى جفاف. هذا الفيروس فترة الحضانة بتاعته حوالي يومين، والأعراض بتاعته ممكن تستمر من 4 أيام ل8 أيام. ونحب نلفت النظر إن ممكن الفيروس يستمر في البراز بتاع الطفل لمدة حوالي 10 أيام حتى بعد الإسهال ما يتوقف. هذا الفيروس منتشر جدا في جميع دول العالم، وخاصة في البلاد النامية. لكن الحمد لله دلوقتي أصبح ليه تطعيم، وهذا التطعيم قلل كتير قوي قوي من حدوث هذه الحالات. بالنسبة لهذا الفيروس تم اكتشافه سنة 1973، وهو عادة بينتقل عن طريق التلوث من براز الطفل المصاب، وبينتقل عن طريق التلوث لطفل سليم، إما بطريقة مباشرة أو بطريقة غير مباشرة، عن طريق إن الطفل السليم يلمس أدوات أو لعب أو أسطح، ترابيزة أو مقبض باب يكون ملوث بالفيروس. بالنسبة للفيروس بيقعد فترات طويلة على الأسطح، ممكن توصل من 9 أيام ل19 يوم. بالنسبة لهذا الفيروس بنكتشفه أولا عن طريق الكشف على المريض. يعني احنا أساسا لما بناخد التاريخ المرضي وفي نفس الوقت بنكشف على المريض ونلاقي ان هو بيعاني من إسهال مائي، وخصوصا لو كان الطفل أقل من 5 سنين أو أقل من سنتين، بنشك ان يكون عنده فيروس روتا. طبعا بالنسبة لفيروس روتا هم حوالي 9 أنواع، لكن أشهرهم هو فيروس روتا ايه، ده اللي بيسبب حوالي 90% من الحالات. بالنسبة لطرق التشخيص، احنا لما بنحلل البراز ممكن نكتشف هذا الفيروس عن طريق اختبار معين نسميه الانزيم اميونو اسي. وايضا بالنسبة لطرق العلاج بتاعته، طبعا هو المضادات الحيوية مش هتجيب معاه نتيجة، لكن اللي بيجيب معاه نتيجة الطرق اللي هي ان احنا بنحاول بقدر الامكان نحمي الطفل من الجفاف، زي مثلا محلول الجفاف عن طريق الفم. ده بيبقى بيحتوي على مواد سكرية واملاح. في بعض الاحيان بنلجأ لتركيب محلول وريدي، وفي بعض الاحيان بنحط الانبوبة اللي احنا بنسميها نيزو جاستريك تيوب، اللي هي عن طريق الانف اللي بتصل الى المعدة. ايضا بندي الاطفال زنك.
ايضا بنحاول بقدر الامكان ندي للطفل عصاير، ونحاول بقدر الامكان ندي حاجة اسمها بروبايوتيك، اللي هي بتدي الجسم ميكروبات حميدة عشان تتكاثر وتخلصنا من الميكروبات اللي هي خبيثة او اللي هي بتسبب المرض. طبعا بالنسبة للتطعيم، التطعيم دلوقتي اصبح متوفر، هم 3 جرعات بنديها في الشهر الثاني والشهر الرابع والشهر السادس، وده بنديه عن طريق الفم، الجرعة حوالي 2 سنتي. وفي نفس الوقت الفيروس ده بيبقى لايف اتنويتد، يعني هو حي لكن لا يستطيع ان يتكاثر في جسم الانسان. هذا اللقاح جايب نتائج ممتازة، والحمد لله الآثار الجانبية بتاعته تكاد تكون معدومة. طبعا احنا نحب نلفت النظر ان هذا اللقاح بيتم حفظه في الثلاجة العادية ما بين درجة 2 درجة مئوية ل 8 درجة مئوية. طبعا اهم شيء بالنسبة للوقاية مش التطعيم وبس، لا، اهم حاجة الحفاظ على النظافة الشخصية، والنظافة في الحضانات والمدارس بتاعة الأطفال. طبعا نحب نلفت النظر ان هذا الفيروس ممكن يكون موجود ايضا في الكبار، لكن المناعة بتاعت جسم الانسان ما بتديش اعراض، لان كل ما بيدخل في جسم الانسان بيطلع اجسام مضادة، وبالتالي بيحصل حماية من هذا الفيروس. وبالتالي معظم الحالات اللي احنا بنشوفها في اقل من 2 او اقل من 5 سنوات. هذا الفيروس يعتبر منتشر في الدول النامية وفي المناطق الشعبية اللي بيبقى فيها النظافة او مستوى النظافة اقل. طبعا مهم جدا جدا ان احنا ناخد بالنا من غسيل الايدي باستمرار، وخصوصا بعد الحمام، ونوعي الاطفال لهذا الموضوع، ونحاول بقدر الامكان غسيل الايدي يعتبر اساسي في الوقاية من هذا المرض. ايضا بالنسبة للتنظيف، بالنسبة للحضانات وبالنسبة للاماكن تواجد الاطفال، لازم العاملات يهتموا بالنظافة اليومية لأسطح الترابيزات او المقابض بتاعة الابواب، مهم جدا. وفي نفس الوقت اي طفل عنده اسهال او قيء نحاول بقدر الامكان ان احنا نعزله في البيت، ياخد اجازة علشان ما يحصلش عدوى للاطفال الاخرين. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.